اختصه الله بكل خلق نبيل، وطهره من كل دنس، وحفظه من كل زلل، وأدبه فأحسن تأديبه، وجعله على خلق عظيم فلا يدانيه أحد في كماله وعظمته وصدقه وأمانته. والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا وذكرك مقرون بأجفاني، ولا خلوت إلى قوم أحدثهم إلا وأنت حديثي بين جلاسي، وما ذكرتك محزونا ولا فرحا إلا وأنت بقلبي بين وسواسي، وما شربت الماء من عطش إلا رأيت خيالا منك في الكاس، ولو قدرت على الإتيان جئتكم مشيا على الرأس أو سعيا على الوجه. إنه رسول الله صاحب الوجه الوضاء والطهر والقداسة والبهاء، أعظم استنارة وضياء من القمر ليلة البدر، يفيض سماحة وبشرا ونورا وسرورا، كل من رآه عرف صدقه في وجهه، ما كان عابسا ولا مكشرا، كان أشد حياء من العذراء في خدرها. يقول أنس رضي الله عنه وهو يصف الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وقد عاش سنين حياته خادما له، يقول: ما مسست حريرا ولا ديباجا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان يعرف بريح الطيب إذا أقبل، كان أحسن الناس خلقا وأكرمهم وأتقاهم، كان يمشي مع المساكين، تأخذه الجارية الصغيرة فينطلق معها لقضاء حاجتها، يصور الأنصار ويسلم على صبيانهم، يأتي ضعفاءهم ويعود مرضاهم، كان يشهد الجنائز، يجلس ويأكل على الأرض، يعقل الشاة فيحلبها، يخصف نعله ويخيط ثوبه ويخدم أهله، كان يبيت طاويا لا يجد عشاء، بل تمر به الليالي الطوال لا يجد ما يملأ به بطنه من التمر الرديء، يعصب الحجر على بطنه من الجوع، يقبل الهدية ولا يأخذ الصدقة، كان أشجع الناس يتقى به في الحروب والقتال، وكان أرحم الناس، يمتلئ عفوا وصفحا وكرما وجودا، تمر به الهرة فيسقي لها الإناء فتشرب منه، عظيما في أخلاقه، عظيما في آدابه، عظيما في شمائله. ألم ترى أن الله خلد ذكره إذ قال في الخمس المؤذن أشهد؟ ألم ترى أن الله خلد ذكره إذ قال في الخمس المؤذن أشهد؟ وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. اسمع إلى شهادة للتاريخ. يقول مايكل هارت في كتابه الخالدين المائح، هذا الكتاب الشهير والذي اختار محمدا صلى الله عليه وسلم ليكون في أول هذه القائمة، يقول: لقد اخترت محمدا صلى الله عليه وسلم في أول هذه القائمة لأنه هو الإنسان الوحيد في التاريخ الذي نجح نجاحا مطلقا على المستوى الديني والدنيوي، لقد دعا إلى الإسلام فأصبح قائدا سياسيا ودينيا وعسكريا. يقول: ومحمد كان قوة جبارة لا يستهان بها. يمكن أن أقول أن محمدا هو أعظم زعيم سياسي عرفه التاريخ. نعم، إنها شهادتهم بألسنتهم. حين جاء أبو جهل إلى أصحابه يسألهم، يقول لهم: هل ما زال محمد صلى الله عليه وسلم يعفر رأسه بينكم؟ يعني هل ما زال محمد يسجد بينكم؟ قالوا: نعم. قال: والله لئن رأيته لأطأن برجلي على وجهه، والله لئن رأيت محمدا لأطأن برجلي على وجهي. قالوا: هذا هو محمد يصلي. فتوجه أبو جهل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فذهب أبو جهل إليه ثم رجع، ثم اقترب ثم رجع، فكان كلما اقترب من النبي صلى الله عليه وسلم تراجع. قالوا: ما لك يا أبا جهل؟ قال: والله إن بيني وبين محمد لخندقا، والله إن بيني وبين محمد لخندقا، أرى حفرة من النار بيني وبينه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله لو اقترب لتخطفته الملائكة ولقطعته إربا أربا. كلا كلا لا تطعه واسجد واقترب. نعم،
إن تخلينا عن نصرة الحبيب صلى الله عليه وسلم فإن الله ناصره. إن قصرنا في نصرته في زمن الفتن قال الله إلا تنصروه فقد نصره الله. فمهما تطاولوا عليه فهو سماء لا تطاولها سماء. وأين نور السهى من شمس الضحى؟ وأين الثرى من الثريا؟ وأين السماء من كل أيد شلاء؟ إمام المرسلين فداك روحي وأرواح الأئمة والدعاء. رسول العالمين فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقى. يا علم الهدى يا علم الهدى يفديك عمري ومالي يا نبي المكرماء. فداك الكون يا عطر السجايا فما للناس دونك من زكاة. فأنت قداسة إذا استحلت فداك الموت من قبل الممات. نعم انقطع الوحي عن النبي صلى الله عليه وسلم في أول مرة. قيل أنه انقطع عن النبي شهرا كاملا. فجاءت امرأة حمقاء تستهزئ بالنبي صلى الله عليه وسلم. قالت يا محمد أين شيطانك؟ ما له قد تركك؟ تقصد جبريل. أين شيطانك؟ ما له قد تركك؟ فحزن النبي صلى الله عليه وسلم حزنا شديدا فأنزل الله قوله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ليخبر الله نبيه إن كانت الأمة قد التهت بالمنكرات وقد التهت بالمعاصي وقد التهت بالكرة وقد التهت بالغناء. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. نعم ما أقسم الله في قرآنه ببشر أبدا. قد يقسم الله بالقمر، قد يقسم الله بالشمس، قد يقسم الله بالضحى، بالزمان، بالمكان، لكنه ما أقسم لبشر إلا لنبينا صلى الله عليه وسلم. قال الله لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. نعم أقسم الله في قرآنه لنبيه صلى الله عليه وسلم. نعم دلالة على أن نبينا صلى الله عليه وسلم سماء لا تطاولها سماء. نعم وقد سب النبي وقد شتم أعظم البشر في زماننا. من الذين يبيتون سكارى وينامون جيفا أعزكم الله. أحقر البشر يتطاولون على سيد البشر محمد صلى الله عليه وسلم. فداك آباءنا وأمهاتنا يا رسول الله. نعم يقول ثابت البناني لأنس رضي الله عنه يقول له يا أنس أعطني عينيك التي رأيت بهما النبي صلى الله عليه وسلم لأقبلها. بل انظر إلى خبيب الذي وضع ليقتل، وضع ليصلب للقتل، فيقول له أعداء الله أترضى أن يكون محمدا مكانك وتذهب لأهلك لتكون بينهم معافى؟ قال لا والله ولا شوكة يشاكها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكيف بهذا الزمان حين يرسم ويمثل أعظم البشر ولا ترى عينا ترى ولا تسمع أذنا تسمع. نعم انظر إلى هذا الصحابي الذي جاء يوم أحد ليقف ترسا أمام النبي صلى الله عليه وسلم ليقول له نحري دون نحرك يا رسول الله، صدري دون صدرك يا رسول الله، لنحري دون نحرك. ما أعظمها من نصرة للنبي صلى الله عليه وسلم الذي بكى يوما شوقا لإخوانه. قالوا يا رسول الله ألسنا إخوانك؟ قال بل أنتم أصحابي، أما إخواني هم قوم يأتون من بعدي يؤمنون بي ولم يروني. نشهدك يا رسول الله أننا لم نراك ولكننا أحببناك، ولكننا آمنا بك، ولكننا نتوق شوقا بك. ووالله لو استطعنا فداك لفديناك بدمائنا وأموالنا وأولادنا وكل ما نملك يا رسول الله. لكن أين الحكام وأين الحكومات وأين الدول المسلمة وأين أمة الإسلام من نصرة نبيها؟ إذ كانت أمة محمد قد تركت محمدا، إن كانت أمة محمد قد تركت نبيها وتركت زعيمها وقدوتها والتهت في تخريج
أفواج الفنانين والفنانات، والتهت في حفلات ملكات الجمال، والتهت في حفلات كرة القدم والمونديال. أين هم من نصرة نبيهم صلى الله عليه وسلم؟